بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا كاشف الغم يا مفرج الهم يا مجيب الدعوات المضطر يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، أنت ترحمني فارحمني برحمة تغنيني بها عن رحمة من سواك. اللهم يا من بيده ملكوت كل شيء وأنت على كل شيء قدير، يا من لا تعجزه حوائج السائلين، اقض عنا ما نحن فيه من الضيق والكرب. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم اجعل لنا من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا، وارزقني من حيث لا نحتسب يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم يا فتاح يا عليم افتح لنا أبواب الخير والسعادة، واصرف عنا شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. اللهم إنا نسألك نفسا مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنع بعطائك. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فسهل لنا أمورنا ويسر لنا مرادنا. اللهم إنا نستودعك حياتنا وأهلنا وأموالنا فاحفظها لنا من كل سوء ومكروه. يا من لا ينام ولا يغفل احرسنا بعينك التي لا تنام، واكنفنا بركنك الذي لا يرام. اللهم يا رافع السماوات وباسط الأرض يا من يجير ولا يجار عليه، أجرنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا من قال في كتابه العزيز فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا، ارزقنا اليسر بعد العسر والفرج بعد الضيق. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت، خلقتنا ونحن عبدك، ونحن على عهدك ووعدك ما استطعنا، نعوذ بك من شر ما صنعنا، نبوء لك بنعمتك علينا ونبوء بذنبنا فاغفر لنا، فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم يا ولي النعم ويا دافع النقم ادفع عنا البلايا والرزايا، واحفظنا بحفظك الجميل. اللهم اجعل بيتنا عامرا بذكرك ومليئا ببركاتك، وارزقنا سكونا في قلوبنا وسعة في أرزاقنا وفرجا في كل كرب يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. أجب دعاءنا واقض حوائجنا وانصرنا على من ظلمنا وعادانا، واجعل عاقبة أمرنا إلى خير. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا كاشف الغم يا مفرج الهم يا مجيب الدعوات المضطر يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، أنت ترحمني فارحمني برحمة تغنيني بها عن رحمة من سواك. اللهم يا من بيده ملكوت كل شيء وأنت على كل شيء قدير، يا من لا تعجزه حوائج السائلين، اقض عنا ما نحن فيه من الضيق والكرب. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم اجعل لنا من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا، وارزقني من حيث لا نحتسب يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم يا فتاح يا عليم افتح لنا أبواب الخير والسعادة، واصرف عنا شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. اللهم إنا نسألك نفسا مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنع بعطائك. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فسهل لنا أمورنا ويسر لنا مرادنا. اللهم إنا نستودعك حياتنا وأهلنا وأموالنا فاحفظها لنا من كل سوء ومكروه. يا من لا ينام ولا يغفل احرسنا بعينك التي لا تنام، واكنفنا بركنك الذي لا يرام. اللهم يا رافع السماوات وباسط الأرض يا من يجير ولا يجار عليه، أجرنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا من قال في كتابه العزيز فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا، ارزقنا اليسر بعد العسر والفرج بعد الضيق. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت، خلقتنا ونحن عبدك، ونحن على عهدك ووعدك ما استطعنا، نعوذ بك من شر ما صنعنا، نبوء لك بنعمتك علينا ونبوء بذنبنا فاغفر لنا، فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم يا ولي النعم ويا دافع النقم ادفع عنا البلايا والرزايا، واحفظنا بحفظك الجميل. اللهم اجعل بيتنا عامرا بذكرك ومليئا ببركاتك، وارزقنا سكونا في قلوبنا وسعة في أرزاقنا وفرجا في كل كرب يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. أجب دعاءنا واقض حوائجنا وانصرنا على من ظلمنا وعادانا، واجعل عاقبة أمرنا إلى خير. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا كاشف الغم يا مفرج الهم يا مجيب الدعوات المضطر يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، أنت ترحمني فارحمني برحمة تغنيني بها عن رحمة من سواك. اللهم يا من بيده ملكوت كل شيء وأنت على كل شيء قدير، يا من لا تعجزه حوائج السائلين، اقض عنا ما نحن فيه من الضيق والكرب. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم اجعل لنا من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا، وارزقني من حيث لا نحتسب يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم يا فتاح يا عليم افتح لنا أبواب الخير والسعادة، واصرف عنا شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. اللهم إنا نسألك نفسا مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنع بعطائك. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فسهل لنا أمورنا ويسر لنا مرادنا. اللهم إنا نستودعك حياتنا وأهلنا وأموالنا فاحفظها لنا من كل سوء ومكروه، يا من لا ينام ولا يغفل احرسنا بعينك التي لا تنام، واكنفنا بركنك الذي لا يرام. اللهم يا رافع السماوات وباسط الأرض يا من يجير ولا يجار عليه، أجرنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا من قال في كتابه العزيز فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا، ارزقنا اليسر بعد العسر والفرج بعد الضيق. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت، خلقتنا ونحن عبدك، ونحن على عهدك ووعدك ما استطعنا، نعوذ بك من شر ما صنعنا، نبوء لك بنعمتك علينا ونبوء بذنبنا فاغفر لنا، فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم يا ولي النعم ويا دافع النقم ادفع عنا البلايا والرزايا، واحفظنا بحفظك الجميل. اللهم اجعل بيتنا عامرا بذكرك ومليئا ببركاتك، وارزقنا سكونا في قلوبنا وسعة في أرزاقنا وفرجا في كل كرب، يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. أجب دعاءنا واقض حوائجنا وانصرنا على من ظلمنا وعادانا، واجعل عاقبة أمرنا إلى خير. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.